السلام عليكم جماعة. اليوم جبنا لكم rythme جديد، ان شاء الله تلقاوه في المجموعة، ما فيه لا mot de passe لا والو. راي مداحات، قولوا لي رايكم باش نزيد نطلع لكم les rythmes اللي بقاو، شاوي شوية، شاوي، بروالي، نايلي، وجماعة اللي موصين على تاع واتسوف. ان شاء الله راني نوجدهم، mais خاصهم غير شوية les arrangements، شوية les accords، صح. ان شاء الله يكملوا في اقرب وقت ان شاء الله. نشوفوا ال rythme، نسمعوا ال rythme، تبعوا معايا نسمع ال rythme دروك. راه يقطع لانه كاين ال rythme يتقاطع، لانه شوفوا la RAM، لان la RAM قليله عندي 2 جيجا. هذا ميكرو ما يخدمش اصلا، ما يخدمش، عيان هكا، كوراني نساعد فيه، من ذاك نخدم به، من ذاك ما نخدمش به كاع. شنو هذا؟ نعاودو نسمعو ال rythme.